مساء الخير الجميع واهلا وسهلا بكم مرة ثانية مع برنامج تيست ترو تايم. معكم الشيف نعمة سليمان، واكلتنا لهذا اليوم دجاج محشي بدون عظام. راح نحتاج لهاي الاكلة دجاجة كاملة، جلاسين رز، 400 غرام لحم بقر مثروم باليد، معلقتين زيت نباتي، معلقة اكل ملح. هذه المواد الأساسية اللي راح نحتاجها لهاي الأكلة. وراح نبدي بالبداية بطبخ اللحم والرايس، بعدين بالأخير راح نبدي بسحب العظام من الدجاجة. ويلا معنا. وهسه أعزائي راح نبدي بتحضير اللحم. عندنا طاوة خلي فيها زيت الزيتون، معلقتين أكل زيت الزيتون، وهذا اللحم مالتنا. راح نضع الملح عليه حسب الرغبة، الملح والفلفل الأسود فقط، ما راح أخلي أي مواد أخرى عليه. أعزائي هسه راح نطبق الرز. خلينا اللي قدام الزيت النباتي اللي هو مثل ما تشوفون بالدسم إلى أن حمى مدة 3 دقائق. وهسه راح نضيف الرز إلى الزيت مثل ما تشوفون، يتقلى شوية الرز. أنا بطبيعتي يعجبني أن أقلي الرز شوية مع الزيت مدة 2 دقيقة مو أكثر، لأن الزيت اوريدي هو حار. نخلي الماء 3 جلاسات على هالمقياس، جلاسين رز كانوا وهاي 3 جلاسات ماء مثل ما قلنا، معلقة أكل ملح. راح نخلط المواد مع بعضها، راح نقطعه، ياخذ تقريبا 20 دقيقة إلى أن يستوي الرز. وراح نبلش هالساعة بالدجاجة. والآن أعزائي راح نبدي بسحب العظام من بطن الدجاجة. أول ما راح نجي ننظف الدجاجة من الدهون اللي بيها، هذه دهون. راح نفسخ الفخذ من جهة العظم شلون. راح اراويكم. احتاج سكينة شوية حادة مثل ما اللي قد استخدم.
نبدي نخيط الدجاجة من الأمام ومن الوراء شوية، ونبدي بعدين بحشو الدجاجة بالرز واللحم. هسه راح نحتاج ابرة وخيط نخيط الدجاجة من منطقة الرقبة، وبعدين راح نتحول بعد ما نحشي الدجاجة راح نخيطها من الوراء. هذا خيط عادي راح نعقده من النهاية، وعندنا ابرة بهالحجم هذا مثل ما تشوفوها. راح نبدي نخيط، نبتدي من البداية بهالشكل هذا. هسه هذا اللحم عندنا انطبخ بشكل جيد. راح نضيف الرز له، ايضا الرز انطبخ عندنا. راح اقلبه شويه للرز قبل ما اخلطه مع اللحم. أحبائنا هسه حضرت المواد الأولية اللي نريد نحشي الدجاجة بيها. عندنا طلع هذا العظم مال الدجاجة، كيفنا ايش ما تريدون تسوون بيه، تقدرون تسوون بيه سوب، تشيلوه بالثلاجة كيفكم، هذه الشغلة تبقى عندكم. عندنا هاي البهارات اللي راح نتبل بيها الدجاجة من الداخل ومن الخارج. راح نبتدي هسه بحشو الدجاجة. اول ما راح ابتدي راح افتح الدجاجة شوية هكذا، افتحها من الصدر، راح اخلي شوية البهارات داخله، هسه راح نبدي نخيط الدجاجة. راح نعقد الخيط من النهاية مثل ما تشوفون. راح نبتدي من نهاية الدجاجة، انتهينا من حشو الدجاجة. راح نتبلها شوية. نخلي عليها شوية زيت الزيتون، هسه راح نخلي الدجاجة بالفرن. هذا الفرن على درجة حرارة 350 درجة مئوية. راح تاخذ وقت 1.5 ساعة الى ان تنشوي الدجاجة، وان شاء الله ناكلها بالعافية. هسه كملت الدجاجة مالتنا. الله، ريحتها ايش قد طيبة وشكلها ايش قد طيب.
وهسه بعد ما كملت الدجاجة عندنا جاهزة للأكل. يلا تفضلوا. شوف شلون مستوية الدجاجة مع الرز. طبعا أنا سويته خضرة معاها، خلي تشوفون قدام عينكم الخضرة، الزيتون، الطرشي، المخلل، كل واحد ايش يحب ياكل معاها، سلطة، سوب يقدر يسوي. المهم انه هي الدجاجة عندنا جاهزة. ألف عافية.